آمن صح وبريح. أكيد الله يسعدكم. نكون معاكم في هذا الصباح إن شاء الله يا ربي تكونوا أنتم كمان دفيانين ببيوتكم. رح نطلعكم على كل التفاصيل من خلال أكيد شاشتنا لليوم. وهلأ أحمد أبو حماد صراحة أجواء باردة كتير وهو موجود بحديقة التلفزيون فالله يكون بعونك، ولكن حابب أكيد يورجينا يمكن المشهد من خارج الاستوديو. صباح الخير أحمد. تحت الكوخ هاي الأرض بيضة لسه. نعم صباح الخير ألكساندرا، صباح الخير سمر، صباح الخير لأبو محمد، صباح الخير لكل فريق برنامج يوم جديد. جد احنا حبينا نكون معكم ونورجيكم الثلج على أصوله، يعني ما شاء الله الأرض تكتسي بالبياض بهذا الخير والعطاء. صباحكم سعيد، صباح الدفى، صباح الزهورات يا رب. طبعا احنا بدنا شوية زهورات هلا بنودي لك فنجان ان شاء الله ولا يهمك. قل لي برد طبعا سمر وألكساندرا. الأجواء باردة جدا في مؤسسة الدعوة والتلفزيون، احنا في الحديقة. طبعا اليوم إن شاء الله راح يكون لنا عدة اطلالات راح نروح من خلالها على غرفة الطوارئ التابعة لأمانة عمان لحتى نشوف التجهيزات والترتيبات والاستعدادات للمنخفض الجوي، تعاملهم مع جميع المسارات في العاصمة عمان منذ يوم أمس إلى الآن. طبعا الجهود مشكورة وموصولة. طبعا أنا ببلشها بفريق برنامج يوم جديد، النشامة اللي دائما موجودين، احنا زينا زي الدفاع المدني، زي أمانة عمان، زي شركة الكهرباء، زي الأشغال العامة، البلديات، تحية لهم جميعا. وصراحة أنا حاب أشكر فريق قافلة برنامج يوم جديد، دائما موجود بجميع الظروف سواء للإنهار صيف شتاء بجميع الأيام بالليالي. وصراحة يعني عبد الله دنباز زميلنا من الصبح أجا وأخذنا، زميلنا معاذ جحاوش، أستاذ ياسر العسود، وفواز فرج حادة فن الصوت والمصور اللي راح يكونوا معنا اليوم في تغطيتنا المباشرة للحالة الجوية. طبعا يعني إن شاء الله أنها تعدي على خير، تكون الأمور دائما بسلامة أو خير والأجواء جميلة، ويعم الخير على بلدنا وعلى أردننا الحبيب. وإن شاء الله يكون سنة خير، سنة عطاء، سنة يعني تكون مليئة بالبياض زي أيامنا هاي. وإن شاء الله يديم عليكم الخير والعطاء يا رب. وراح أخليكم مع بعض اللقطات الصباحية من داخل مؤسسة دعوة والتلفزيون للحديقة، وصباحكم مليء بالخير والعطاء والأمل إن شاء الله. اليوم قال كان ينطرها بالجيري، ويا فاضل بال مدو ان شاء الله لغيري. مي الخيال مي الخيال، ومخطبت انت وغايب يا اهل الدار. طلوا طلوا الحبايب شعلان النار، السكر قلبه دايب يا اهل الدار. طلوا طلوا الحبايب وشعلان النار، سكر قلبه دايب يا أهل الدار. ضلوا ضلوا الحبايب شعلان النار، والسكر قلبه دايب يا أهل الدار. ضلوا ضلوا الحبايب شعلان النار، والسكر قلبه